ثلاثية جديدة في وسط الاتحاد. هل تعيد الفريق إلى الحياة؟ جاياردو يؤجل الاعتماد على ثنائي الاتحاد. رغم حاجة الفريق، تطور عاجل في موقف ثنائي الاتحاد المصاب. قرار حاسم من جاياردو، عاجل أول الراحلين عن الاتحاد ومفاجأة الميركاتو الصيفي. ثلاثية جديدة في وسط الاتحاد. هل تعيد الفريق إلى الحياة؟ يستمر الحديث بشأن الصفقات المحتملة داخل نادي الاتحاد خلال الموسم الكروي المقبل مع اقتراب نافذة الانتقالات الصيفية. ويسعى نادي الاتحاد إلى الحصول على خدمات البلجيكي كيفين دي بروين نجم مانشستر سيتي الإنجليزي. ويطالب جمهور نادي الاتحاد أن يكون دي بروين أول صفقات الفريق في الصيفية. ويؤمن جمهور الإتي أن دي بروين سيشكل ثلاثي قوي مع نجولو كانتي وفابينيو في وسط الميدان. جمهور الاتحاد يعتقد أن فابينيو وكانتي هما أفضل الصفقات التي حصل عليها الفريق في الصيفية الماضية، وأن دي بروين سيعيد وسط الميدان إلى الحياة. ويرغب جمهور الاتحاد في التخلي عن عدد كبير من الأجانب المتواجدين في الفريق هذا الموسم، أبرزهم الجناح البرازيلي رومارينيو والمدافع لويس فيلبي. جاياردو يؤجل الاعتماد على ثنائي الاتحاد رغم حاجة الفريق. كشفت صحيفة الرياضية في عددها الصادر صباح اليوم آخر تطورات الفريق الأول لكرة القدم بنادي الاتحاد، وذلك في ظل استعدادات الفريق لمواجهة نظيره الحزم السبت المقبل. وأكدت الصحيفة في عددها الصادر صباح اليوم أن الأرجنتيني مارسيلو جاياردو المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بنادي الاتحاد يهدف إلى إشراك الثنائي مهند الشنقيطي وسعد آل موسى بشكل تدريجي في المباريات خلال الفترة المقبلة. وأوضحت أن الجهاز الفني للاتحاد وضع برنامج خاص للثنائي بتوصية من الجهاز الطبي، وذلك على الرغم من اكتمال شفائهم وانتهاء برنامجهم العلاجي والتأهيلي. ويخطط جاياردو لإشراك الثنائي خلال مواجهة الهلال في نصف نهائي كأس خادم الحرمين الشريفين، وذلك وفقا لنتائج الاختبارات البدنية والفنية لهم. تطور عاجل في موقف ثنائي الاتحاد المصاب. قرار حاسم من جاياردو. يستمر الحديث بشأن كواليس قلعة نادي الاتحاد خلال الفترة الأخيرة، حيث يعاني الفريق الجداوي من غيابات مختلفة بين إصابات أو بسبب المنتخب الأولمبي. وحسب صحيفة الرياضية، يعود الثنائي سعد الموسى ومهند الشنقيطي تدريجيا إلى فريق النادي الاتحاد. ورغم اكتمال البرنامج العلاجي الخاص بالثنائي، إلا أن المدير الفني مارسيلو جاياردو يفضل الدفع بهما بشكل تدريجي. عاجل أول الراحلين عن الاتحاد ومفاجأة الميركاتو الصيفي. فجر الإعلامي فارس الفزي مفاجأة عن نادي الاتحاد بعد كشف مخطط وتفكير الإدارة في الميركاتو الصيفي. أوضح الفزي في تصريحات تلفزيونية أن البرازيلي رومارينيو لاعب الاتحاد سيرحل عن صفوف الفريق في نهاية الموسم رسميا، بالإضافة إلى تسويق عقد البرتغالي غوتا سواء على سبيل الإعارة أو البيع النهائي. وأشار إلى حسم الإدارة قرارها بشأن التعاقد مع حارس أجنبي بديلا من جروه لدعم مركز حراسة المرمى. وأضاف: مخطط إدارة الاتحاد في الموسم الجديد هو التركيز على التعاقد مع لاعبين مواليد الفان وثلاثة والظفر بأبرز المواهب في الكرة العالمية. تيليس يرحل عن النصر بنهاية الموسم. توضيح هام النصر يرد بحسم على لجنة الانضباط والأخلاق. إفادة رونالدو: تطور مفاجئ في مفاوضات النصر مع نجم ريال مدريد السابق. ماذا يحدث؟ المساواة بين الهلال والنصر. توضيح الرابطة: يستمر الحديث بشأن احتمالية رحيل محترف نادي النصر السعودي في نهاية الموسم الحالي. وكتب العنزي عبر حسابه الشخصي على منصة إكس: عقد تيليس مع النصر لمدة موسمين، موسم حالي وموسم قادم، عكس ما يتردد بالوقت الحالي بأن عقده ينتهي نهاية الموسم الحالي. ويلعب النصر ضد الفيحاء يوم الجمعة المقبل ضمن منافسات دوري روشن. النصر يرد بحسم على لجنة الانضباط والأخلاق. إفادة رونالدو: يستمر الحديث بشأن مواجهة نادي النصر ضد الهلال الأخيرة في نصف نهائي كأس السوبر السعودي لكرة القدم. وحسب صحيفة الرياضية، رد نادي النصر السعودي على لجنة الانضباط والأخلاق بشأن طرد رونالدو الأخير من مواجهة الهلال في الديربي. وأفاد النصر بأن رونالدو تعرض لبطاقة حمراء غير مسحتقة. وأكد العالمي أن الكرة كانت تنافس شريف ولا تصل الواقعة إلى سلوك مشين. ويؤكد النصر أن رونالدو كان يحاول لعبة الكرة بشكل سريع فقط ولم يرتكب فعلا مشينا.
تطور مفاجئ في مفاوضات النصر مع نجم ريال مدريد السابق. ماذا يحدث؟ كشف الإعلامي الرياضي عبد العزيز العصيمي آخر تطورات مفاوضات مجلس إدارة نادي النصر مع النجم الإسباني الكبير فرناندو هييرو قائد ريال مدريد السابق. وارتبط اسم هييرو بنادي النصر خلال الأيام القليلة الماضية، وذلك من أجل تولي منصب المدير الرياضي بالنادي خلال الفترة المقبلة. وكتب العاصمي عبر حسابه الشخصي على موقع التدوينات القصيرة إكس: يتوقع أن يتواجد المدير الرياضي الجديد لنادي النصر خلال الشهر القادم، والإسباني فرناندو هييرو أقرب المرشحين للمنصب. المساواة بين الهلال والنصر، توضيح الرابطة وبرنامج الأكشنة. يستمر الحديث بشأن رفض رابطة دوري روشن لطلب نادي الهلال بتأجيل مباراة الفريق ضد الأهلي ضمن منافسات الدوري قبل مواجهة العين الإماراتي في دوري أبطال آسيا. وعلق الإعلامي عبد العزيز العصيمي عبر حسابه الشخصي على منصة إكس بشأن المساواة بين الهلال والنصر في طلبات التأجيل. وكتب العصيمي التالي: طالب بطل العرب بتأجيل يوم واحد لمواجهة الاتفاق ببداية الدوري، وطالب بتعديل وقت مباراة الطائي وأبها، وطالب مسبقا بتعديل وقت مباراة الفيحاء. ولم يخرج توضيحات للرابطة بذلك. الرابطة بالتوضيح الأخير وشرح موقفها بالتفصيل مع الهلال بعد حديث برنامج الأكشنة يجعلنا ننتظر توضيح عن مطالب. عودة نيمار تقلق جمهور الهلال، تخوفات جديدة للمدرج الأزرق، الإصابات تضرب الهلال قبل مواجهة العين في آسيا، صدمة عاجلا خيسوس يعطي جمهور الهلال إشارة إيجابية جديدة، الهلال يصدم جمهوره في الميركاتو، هذا الأجنبي سيرحل، عاجل مفاجأة في اختيارات خيسوس لخماسي الهلال ضد جمهور الهلال. تخوفات جديدة للمدرج الأزرق، يستمر الحديث بشأن إصابة البرازيلي نيمار جونيور نجم نادي الهلال السعودي خلال الفترة الحالية وتطورات عودته إلى ملاعب كرة القدم من جديد. نيمار يعود من جديد مع الهلال، ونشر نيمار عبر حسابه الشخصي على تطبيق سناب شات مقطع فيديو وهو يلمس كرة القدم من جديد للمرة الأولى، وعبر جمهور نادي الهلال على المقطع بشكل إيجابي، بينما أبدى البعض تخوفاته من العودة السريعة لنيمار خوفا من انتكاسته أو إصابته من جديد. ويؤمن قطاع من جمهور الهلال أن التقدم السريع الذي يحرزه نيمار من أجل العودة يجب أن يستمر بحذر شديد حتى يصبح جاهزا في الموسم المقبل. الإصابات تضرب الهلال قبل مواجهة العين في آسيا، صدمة يستعد الفريق الأول لكرة القدم بنادي الهلال من أجل مواجهة العين الإماراتي ضمن منافسات دوري أبطال آسيا لكرة القدم. ونشر نادي الهلال عبر حسابه الرسمي على منصة إكس أن اللاعب ناصر الدوسري تعرض إلى إصابة، وأثبتت الفحوصات إلى أن اللاعب تعرض لإصابة في عضلة الفخذ الأمامية، وذلك خلال مواجهة النهائي في كأس السوبر السعودي ضد نادي الاتحاد. ومن المتوقع أن يغيب اللاعب عن مواجهة العين في نصف نهائي دوري أبطال آسيا لكرة القدم. عاجل خيسوس يعطي جمهور الهلال إشارة إيجابية جديدة. يستمر الحديث بشأن مستقبل البرتغالي خورخي خيسوس المدير الفني الحالي لنادي الهلال السعودي. وحسب برنامج دورينا غير، تحدثت إدارة الهلال مع خورخي خيسوس بشأن تمديد عقده في الفترة الحالية، وتؤكد المصادر أن خيسوس موافق على التجديد وسيوقع ل2 مع الهلال. ويأمل جمهور الهلال أن يستمر مدربه مع الفريق خلال السنوات المقبلة وتحقيق الألقاب مع البرتغالي المخضرم. الهلال يصدم جمهوره في الميركاتو، هذا الأجنبي سيرحل. يستمر الحديث بشأن سوق الانتقالات الصيفي المقبل داخل قلعة نادي الهلال لكرة القدم، وحسب برنامج دورينا غير لن يترك الهلال أي محترف يرحل سوى البرازيلي ميشايل جناح الفريق. الهلال في تلك الحالة لن يستطيع التعاقد مع العديد من الصفقات الكبرى بسبب الخانات المحدودة للأجانب، ومن المتوقع أن ينتقل ميشايل إلى الدوري البرازيلي حيث يهتم نادي غريميو بالحصول على خدماته. ويبقى ميشايل الأجنبي الوحيد الذي استمر مع الهلال من الحقبة الماضية قبل ثورة الصيف الماضي. عجل مفاجأة في اختيارات خيسوس لخماس الهلال ضد العين. يستعد نادي الهلال لمواجهة العين الإماراتي يوم الثلاثاء ضمن منافسات نصف نهائي دوري أبطال آسيا. وحسب صحيفة اليوم، اختار خورخي خيسوس كل من بونو، كوليبالي، سافيتش، مالكوم كخماس أجنبي للهلال ضد العين. ويستبعد خيسوس البرازيلي ميشايل من الاختيارات الأجنبي
بالإضافة إلى رينان لودي. تنص لوائح الاتحاد الآسيوي لكرة القدم على مشاركة 5 لاعبين أجانب من أي جنسية، إضافة إلى لاعب آسيوي واحد في مباريات دوري